الجمهور لهون وبس. مع مين؟ العمدة القصة كلها هشام حداد. ايزاك افتح له الجيتار. كل اللي يخافوا من وجودك كل sorry لكل الناس يلي كانوا بهالحفله وسمعوا الهواره ودبكوا عليها، كانت بلا كلام. شو عملت؟ والقلب بيحبس مكياس بتعمل بالقلب حمار. كون الثاني بين الناس الطبع الماني مزنطارة. شو وضع الحب بحياتك؟ انه كل انه ما فيكن انا.